يا صباح الخير ب vlog جديد. طبعا حاليا جاي لصلاة الجمعة. ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. الناس الدنيويين يدعون الاشتراكية. حاليا خلصت الصلاة. ويا هلا والله شباب. طبعا اليوم سبت، اجيت المكان عمل صديقي للشركة. ما عندي شي وياه، انما عندي طباعة بالحاسبة اللي مال الشركة، فحاليا جاي يمه، فراح اطبع واروح الجامعة الزهراء. هاي شركة شوبين اكسبريس، طبعا هي شركة مال توصيل، فجاي يمه راح اطبع واروح للجامع. طبعا خلصت من الشركة وهسه متوجه الجامعة الزهراء. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك. خلاص سجلوا. اي والله. طبعا حاليا الساعة ب 11 بالليل. رجعت من جامعة الزهراء، اجيت للشركة، اريد اخذ المستمسك اللي طبعته وراح اروح، عندي شغلة صغيرة اكملها، وراها اقعد يم جماعتي هنا، حدائق جلسات رمضانية، حدائق على شارع كوفة نجف، نقعد لنا في الساعة ساعتين وراها ارجع البيت. طبعا حاليا جيت للشركة، بفتح عندي، راح اطب اخذ المستمسك واروح واكمل الشغلة، ومن هناك اروح يم جماعة المحامين، اقعد وياهم جلسات رمضانية. طبعا كملت شغلي، كان عندي شغلة سريعة كملتها يم البلدية، وهسه انا متوجه يم جماعتي، هنا مقابل شارع الجنسية بالحدائق، فقاعدين جماعة المحامين، هسه انا رايح يمهم. طبعا حاليا الساعة هسه 2:10 بالليل، بعد منتصف الليل. فهسه حاليا كملنا، خلصنا سواليف، خلصنا كل شيء، فراح ارجع للبيت. تعبت كلش اليوم طبعا، وباكر وراي دوام، ما ادري انام، ما ادري ابقى قاعد، ما اعرف شنو الترتيب. يجوز ابقى اظل قاعد، لا والله لازم انام لان تعبت كلش اليوم. فراح ارجع للبيت اتسحر، ويجوز انام لي قبل الصلاة، ما ادري ورا الصلاة، ما ادري شنو الترتيب. فهسه حاليا راح اخذ لي تاكسي وارجع للبيت ونشوف شنو الترتيب. طبعا حاليا رايح للدوام. نمت البارحة بالأربعة الصبح، 4 الفجر، وقعدت 9:30 الصبح، وهسه أنا رايح للدوام متوجه للنفوس متوجه. حاليا بالمحكمة. طبعا رجعت من المحكمة ونمت لي ساعة، بال4 نمت، واتصلوا علي الساعة 5:30 قعدت، وهسه انا بدلت وراح متوجه الجامعة الزهراء. طبعا بالبداية قبل لا اروح للجامع ناسي الزي، امس نسيته بالشركة، فجيت اخذه واتوجه للجامع. هاي وصلت للشركة، راح ادخل اخذ الزي واتوجه الجامع. هذا الزي اخذته وراح اتوجه الجامع. طبعا حاليا طلعت من جامع الزهراء ورايح الجلسات الرمضانية، هسه تقريبا الساعة 11 الا ثلث، فهسه حاليا متوجه يمهم.